عدد لي اسماء لاعبي ريال مدريد، يلا بايدك احسبهم. رونالدو بيكي، يا رونالدو وكيانو. اي ريال مدريد. رونالدو وكريم. عد منو؟ عد منو؟ هسه مو كنت تعددهم على التلفزيون. وجارث بيل. منو بعد منو؟ صدق كذي بس توك كنت تعددهم. بعد منو؟ والله نسيتهم. يلا عدد لي لاعبي برشلونة. بيكي وميسي ونيمار سواريز جوردي ألبا ونيمار. الجول شو اسمه؟ تير شتيجن. والمدافع؟ بيكي. وبعد؟ أعرفهم بعدهم بس هذول حافظهم. المهاجمين بعد؟ مهاجمين منو؟ ميسي. وبعد؟ ونيمار. نيمار طلع، منو بمكانه صار؟ ما اعرف بس سواريز. سواريز ابو سنون مو؟ نفس مالاتك.